بس. لا خدر. لا ليش خدر؟ قلت على اساس انا وانا وانا. انا بدوخ، انا بس هاي والله بدوخ خلص. بس عم تحكي اسرارك كلها. عندك شي حياتي خبرني. خدره دكتور، خبره. والله خدره. تذكري عن الدكتور اسمه كمان بدوخ انا. اول ما بيحط ايده بتمي بشم ريحه الفوت بدوخ. هي لا لا والله ما عم بمزح. في عالم طبع فيها عن جد ما بتتحمل. بدوخ فورا. شوفكم الموت. شوفكم. يا عمري لا والله ما بسخف، يعني بمزح انا. علي حبيبي، اجباري بده يكون في وجع، اجباري هذا السن. يا زلمة بكتب اسمك ليش ما بطلع؟ بطلع. اكتب اسمك يا حبيبي. طب ما في هلا تخدير نكت. عام والله احسن. شلون مين مش والله تخدر تخدير عام واحد ما بيحس. على فكرة ريتشو لما عمل اسنانه خدروه موضعي يعني هي، بس ما تخدر مزبوط. اذا انت المفروض تشقع وكل شيء. يا رب يضيع وما يعمل لي. تبعت لي هون. حبيبي شبك ليش خايف؟ اعطيني انت. يلا دكتور، انا مرة شفت حالات بيقصوهم قص. استغفر الله العظيم، شبك شو قص؟ قص قص. بخاف من قرب على لسانه. شو؟ لا ايش تقرب على لسانه؟ لا يا عمري انا. كلهم. بس خلق الصامت. لا لا هدول لا، هدول واحدة. هذا الزبون اللي بيجي وما بيسكت. شو هاد؟ هلا بلا هالشوف يا حبيبتي، يخوف يخوف الاولاد. شو بس انه ناثرين شو؟ لك مو هون، عم على الصورة عم يحكي على اسنان كبار، هو ما شاف اسنانه. كل هالضربة ما انشاف. اصلي. اول شيء بفكه مشان بس احاول ارجعك عشان ارجع مؤقت نفسه فترة. انا قصص هلا قص علي. خليني اطلق انا. شو بخوف. قديش بتدفعوا لي؟ قديش بتدفعوا لي طلعوا لكم ريتشو؟ لا لا. شو هلا ايدك رقبتك بايدي. شو؟ بدك order. order؟ order. هلا بطلبه، هلا بطلبه والله ما.